مرحبا بالجميع في قناة لا سيونس الحصة. اليوم غادي نديرو تمارين وحلول حول بعض الدروس في اللغة الفرنسية اللي شرحتهم لكم في القناة. الرابط ديال كل درس غيكون في صندوق الوصف، فما عليكم غير تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير، تاخذوا ورقه وستيلو وتخدموا معايا التمرين عاد باش نقوموا بالتصحيح وبطبيعه الحال بقلم مغاير باش تعقلوا على الاخطاء ديالكم. وهاد التمارين مهمه جدا، هما اللي كيخليكم تشوفوا راسكم واش فاهمين الدرس مزيان ولا لا. بداو مع التمرين الاول. indique le groupe des verbes suivants. عندنا مجموعه ديال الافعال وخاصنا نحددوا لاين جروب كينتميو، واش لو بروميير جروب، دوزيام جروب ولا لو تروازيام جروب. الفعل الاول هو prendre. اذا اول حاجه خاصنا نشوفوا لا تيرمينازون ديال الانفينيتيف، يعني نهايه الفعل. باش كيسالي هذا الفعل؟ كيسالي ب ار او. وكيف ما قلت لكم في الدرس، كاع الافعال اللي كيساليو ب ار او فهما كينتميو للمجموعه الثالثه. إذن prendre كينتمي لو troisième groupe. الفعل الثاني obéir، لا تيرمينازون ديالو هي er. لكن واش كينتمي للمجموعة الثانية ولا المجموعة الثالثة؟ قلنا الفعل إذا كان كينتمي للمجموعة الثانية خاص لا تيرمينازون ديال الانفينيتيف تكون كتسالي ب er، زائد لا تيرمينازون ديال لو بارتيسيب بريزون يسالي ب i 2 s a n t. إذا نشوفوا دابا لو بارتيسيب بريزون ديال obéir هي obéissant. إذا la terminaison كتسالي ب i 2 s a n t. إذا obéir c'est un verbe du deuxième groupe كينتمي للمجموعة الثانية. partir la terminaison هي ir و le participe présent هو partant. إذا كيسالي فقط ب a n t ليس i 2 s a n t. إذا partir كينتمي للمجموعة الثالثة ماشي المجموعة الثانية. envoyer la terminaison ديال الانفينيتيف هي er. وقلنا بان جميع الافعال اللي كيساليو ب er صوف لو فيرب aller فهما كينتميو للمجموعه الاولى. اذا envoyer فهو فعل كينتمي للمجموعه الاولى. nourrir la terminaison de l'infinitif ir et le participe présent la terminaison ديالو هي i 2 s a n t. اذا nourrir كينتمي للمجموعه الثانيه. chercher la terminaison ديال l'infinitif er إذا كينتمي للمجموعة الأولى. crier كذلك. payer كذلك. croire la terminaison ديال l'infinitif هي re إذا فعل كينتمي للمجموعة الثالثة. parler la terminaison ديال l'infinitif er إذا كينتمي للمجموعة الأولى. faire la terminaison de l'infinitif re إذا كينتمي لو troisième groupe. coudre حتى هو. aller واخا لا تيرمينازون ديال الانفينيتيف كتسالي ب er ولكن كينتمي لو troisième groupe ماشي لو premier groupe. écrire la terminaison de l'infinitif CRE إذن c'est un verbe du troisième groupe. والفعل الأخير fuir la terminaison de l'infinitif CIR et le participe présent c'est fuyant إذن c'est un verbe du troisième groupe. نمروا الآن التمرين الثاني. complète chaque nom avec deux adjectifs. attention aux accords. اذا هنا عندنا مجموعه ديال لي مجموعه ديال الاسماء وخاصنا نرافقوهم بجوج ديال لي زادجيكتيف، جوج ديال النعوت. attention aux accords خاصنا نردوا البال لاكور. كيف ما قلنا في الدرس لادجيكتيف كاليفيكاتيف اللي هو النعت كيتبع المنعوت ديالو في التذكير والتانيث والافراد والجمع. ناخذ اول مثال. عندنا اون بوم وحداها entre parenthèses gros sucré ولات اون grosse pomme sucrée. كيف ما لاحظتوا غروس غرو ولات غروس حولنا الماسكولين الفيمينين وكذلك سكري حولنا من الماسكولين الفيمينين وزدنا لو او كي مارك لو فيمينين. ان فيلو وحده جوج لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف يعني النعوت. لو بروميير ادجيكتيف هو بوتي ولو دوزيام هو فير. اذا خاصنا نديرو لاكور بين لادجيكتيف اللي هو النعت وبين لو نون اللي هو المنعوت. اذا عندنا ان فيلو خاصنا نحدو لو جونغ اي لو نومبر ديال ان فيلو. ان فيلو سي ان نون ماسكولين سينغولير، اسم مفرد مذكر. اذا لي زادجيكتيف بوتي و فير هما خاصهم يكونوا في ماسكولين سينغولير. غادي تولي ان بوتي كنبداو بالنعت الاول اللي هو بوتي خليناه كيما هو حيت بوتي ديجا كتبينا في الماسكولين سينغولير. ان بوتي فيلو فير. فير هو اللون الاخضر. فير حتى هي كتبينا ديجا في المفرد المذكر اذا خليناها كيف ما هي. نمروا الان دي تارت. دي تارت وحدها غرو سكري.
اذا هنا خاصنا نحددوا لو جونغ لو نومبر ديال دي تارت، تنقولوا اون تارت ولا لا تارت. دونك سي فيمينين المؤنث، ولكن واش سينغولير ولا بلوريال؟ عندنا دي المجموع الجمع، و تارت كتسالينا باس، سي لا مارك دو بلوريال. اس دائما كتدل على البلوريال، على الجمع. اذا غرو و سكر اللي هما لي زادجيكتيف تا هما خاصهم يكونوا فيمينين بلوريال. نقولوا دي غروس، غرو كتولي غروس فيمينين بلوريال. دي غروس تارت سكري، سكري ضفنا ليها لو او للتانيث و لو اس للجمع. دي غروس تارت سكري. Un pantalon élégant neuf. Un pantalon c'est masculin singulier، المفرد المذكر. élégant neuf تما خاصهم يكونوا في masculin singulier. نقولوا un élégant pantalon neuf. اذا كيف ما لاحظتوا هنا خلينا لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف كيف ما هما، حيت ديجا مكتوبين في المفرد المذكر. نمروا الان une robe court blanc. une robe c'est un nom féminin singulier، المؤنث المفرد. كور اتولي كورت كنضيفوا لو او ديال التانيث. بلون اللي هو اللون الابيض ايولي بلانش. اذا الجمله كامله اون كورت روب بلانش. دي شيان تنقولوا ان شيان ولا لو شيان، اذا سي ماسكولين المذكر. دي كتدل على الجمع، ما عندناش ان ما عندناش لو اللي كيدلوا على سينغولير على المفرد، انما عندنا دي اللي كتدل على الجمع. دي شيان اذا سي ان نون ماسكولين بلوريال. حداها انورم اي نوار، اذا غادي يوليو دي زينورم. انورم ضفنا ليها لو اس بور ماركي لو بلوريال. دي زينورم شيان نوار، نوار هو اللون الاسود وكنضيفوا ليه لو اس. واخيرا ان كليون سي ان نون ماسكولين سينغولير، اسم مفرد مذكر. جون كذلك سي ان ادجيكتيف مكتوب في المفرد المذكر، وساتيسفي حتى هو. اذا هنا ما غادي يصدر حتى شي تغيير، غادي تولي ان جون كليون ساتيسفي. التمرين الثالث والاخير trouve des mots de la même famille en respectant la nature des mots. هنا عندنا مجموعه ديال الاسماء لي نون، وكذلك مجموعه ديال لي زادجيكتيف النعوت. خاصنا نلقاو دي مو دو لا ميم فامي، خاصنا نلقاو اسماء اللي كنسميو نفس العائله، ولكن خاصنا نحترموا لا ناتور دي مو، خاصنا نحترموا طبيعه الكلمه. ناخدو لو نون الاول، الاسم الاول عندنا لا هوتور، وخاصنا نلقاو لادجيكتيف الناس ديال لا هوتور هي او اش ا يو تي. لادجيكتيف لون، عندنا النعت لون، وخاصنا نلقاو الاسم ولكن نحترموا لا ناتور دي مو. اذا لون غتولي لا لونغور، لون لا لونغور. دابا عندنا الاسم لا فيردور، لا فيردور. لادجيكتيف هو فير. لادجيكتيف عندنا شو، شو. لو نون سي لا شالور. لو نون لا مونتاني، لا مونتاني. لادجيكتيف سي مونتاgneux. L'adjectif rapide, le nom c'est la rapidité. Le nom la sécheresse, l'adjectif c'est sec. نتابعوا معايا. دابا عندنا لو نون اي لو فيرب، الاسم والفعل. اذا عندنا الفعل ابيي، ابيي لو نون ديالو هو ان ابي. ان ابي كتكتب تي على فان ولكن ما كتنطقش، لا تنطق. Le nom c'est le dressage, le verbe هو dresser. Le verbe lire, le nom ديالو la lecture. Un chanteur هو الاسم le nom و le verbe هو chanter. الفعل عندنا courir و le nom ديالو هي la course. Le nom un lien, le verbe هو lier. واخيرا عندنا الفعل اغوزي، ما كتقراش اغوسي، اغوزي، و لو نون هو لاغوزوار. نكتفيو بهذا القدر من التمارين. اذا التمارين وحلول اللي درناهم اليوم كانوا حول الدروس لادجيكتيف كاليفيكاتيف، لي فامي دو مو، وكذلك لي جروب دي فيرب. وكنت علمتكم في فيسبوك ديكم راجعوا الدروس مزيان باش تقدروا تجاوبوا على هاد التمارين ديال هاد الفيديو هذا.
فخليو لي تعليقات الا ما فهمتوش اي حاجه، كنجاوب على جميع لي كومونتير. كذلك ما تنساوش تدعموني بالاشتراك بنشر القناه مع اصحابكم، مع العائله، مع الناس اللي باغيين يتعلموا اللغه الفرنسيه. وكنطلب من الاباء يراجعوا مع وليداتهم في هذه الفتره هذه، الدراسه راه مازال مستمره وتبارك الله دابا راه كاينين مجموعه ديال القنوات سورتو في يوتيوب راه كيشرحوا لكم كل شيء، ومنهم القناه ديالي. انا ديما معكم وكنحاول ديما نساعدكم باش تراجعوا مع وليداتكم. وشكرا بزاف للدعم ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. الى اللقاء.